غير كنعس وتيجي تيوقف عليا واحد الانسان اللي هو لابس الابيض وتيقول لي خصك تولي دير الرقية وتعاون الناس. بحال الكشف، ملي كنبغي نكشف على شي واحد كي كنشوف التصويره ديالو انا مازلت كاع ما نويت تلقى داك الخبير ديالي حدا. الخبير تيقول لي البلاصة في الاذن ديالي اليمنى، تيقول لي البلاصة، او لا يقدر الملوك يبقاو غاديين يعني غاديين قدامي وانا تابعهم حتى كيوريوني البلاصة بالضبط فين كاين داكشي. انا السحر تنجبدو من تحت الارض، تنهبط الملوك ديالي في البلاصة بالضبط فين كاين السحر. انا بالليل لما كتعرفش شكون اللي كيجي عندي وما كتعرفش فين غادي يعني كي غادي نبات ديك الليلة، نقدر نشدو هاد الخاتم نجبدو نخشي شي واحد في يدو ويتزير عليه وداك الجن يبدا يغوت. تنهز عيني في السماء تيبانوا لي اسماء الله الحسنى. الناس اللي كيسولوا واش كنشوف الملوك اللي معايا والشيوخ، راني تنشوفهم وتنسمعهم. شحال من واحد تيسولني الاسماء ديال الناس اللي تيخدموا معايا، يعني الشيوخ اللي عندي، الملوك او الشيوخ كيفاش كيكون الشكل ديالهم. اي واحد مشيتو عنده وقال لكم عطيني سميتك وسميت الام ديالك، عرفوا مشاوي. الشياطين اللي فيه سانين معاه contrat في الاول بانك ما عمرك غادي تحبس من السحاب حتى النهار ما تموت. تيدخل القران للطواليط، تمشيتي حتى درتي الفلوس عاد جيتي انت بغيتي تتوب. الروضات تيكونوا فيهم ممالك الجن ديال الشياطين، واحد ال chantier، وهذاك ال chantier يعني ما بعاد على السكان، ما كاينش تما حتى شي حاجة. غادي داك حنا غاديين شوية مزروبين، واحد اللحظة وهي تخرج واحد الغلم قدامنا على غفلة، عاد خرج، حنا ما شعرناش بها حتى خرجت قدامنا. فاش خرجت الصديق ديالي شد ال moteur ال frein، بقينا غاديين واحد المسافة طويلة وحنا مجرورين بالموتور، يعني الموتور بقى غادي نيشان، ما مال بينا لا هك لا هك. اصعب مشكل طحت فيه في عالم الجن هو واحد المرة كانت كانوا شي اسحار ماشي ديال شي واحد، كانوا شي اسحار خاصني انا نجبدهم بلا ما نخدم مع ديك الحالة، بلا ما نشوفها، بلا ما نعرفها. يعني اسحار قالوا لي واش غتعاون مع هذا الانسان تجبد ليه واحد السحر، حنا غادي نوريوك هذا السحر خاصك تجبدو. هذاك الانسان انا لحد الان ما تنعرفوش، كان مكرفس في الحياة ديالو، يعني داكشي وراو ليا هما. مشيت بنجبد داك السحر، لقيت القبائل ديال الشياطين وديال المرادة اللي واقفين تما، يعني ما بغاوش داك الانسان يتبع.